طبعا هذين جرارانب أرنب البحر، بما تدعى أرنب البحر اللي هي أرنب سامة. شوفوا هذا الجرام تاعتها. طبعا نحن طالعين نصيدوا، ناكلوا شي عزابي والله منكوس والله شي حاجة. لقينا شنو؟ لقينا أسراب هائلة من أرنب البحر، يعني بدرجة أنك مجرد ما تعزق السنارة يجان تلقطن عليها وتضرب طول السنارة. يعني حاجة قعدت حاجة غريبة في ليبيا. يعني معش بعد فترة يعني يبدأ كيلو السمك بهذيك الحسبة، أو لوطه ما يقارب عن فوق من 30 جرو لأرنب البحر. شيء لله العجب يعني. خلاص تو نردوا زي طعم اخر يا حميده، نردوا نطعم ولا والله تبي تعزق. انا تو شفتوا كيف تم طريقه عزق الطعم. شوفوا كيف يجمع الطعم. طبعا التلفون مش حيجيب التصوير واضح، لكن من كثرتن تمسك طول يعني. تفرجوا كيف تلقط بسرعه يعني. يعني حاجه قعدت. زمان كنا نصيدوا في البطاطا وكنا نصيدوا بسكت وحده، في وحده بسكت. لا الايام سكت. شوف تفرج على كثرة أرنب البحر اللي مدري عنها من وين متلقطتنا. بدل البطاطا هذه سمكة. هذه سمكة سامة. شوف تفرج على السمكة. هذه سمكة سامة ما يدعى بأرنب البحر. يعني حاجة خيال بكل. حاجة غريبة تحدث في الشواطئ الليبية في هذه الفترة يعني. شوف كيف تنفخ. شوف المنظر الغريب اللي فيها. شوف كيف تنفخ. تفرج كيف تنفخ. شوف سبحان الله. شوف حاجة. تو قبل شوي كان منظرها صغير. شوف كيف تنفخ. تحس بها انها تبي تنفجر والله مش عارف. راه تقطع يا راجل، راه تقطع لاني تلقطع. شن تبي تطعم بها كيف؟ وشوفوا عزقناه. هي نفسها في حد ذاتها من الفوضى. توه هجم عليه أخرى. السمك يهجم. أي مكان تواجد فيه السمك هذه يشفل منه حوت. أي مكان يتواجد فيه هذا المخلوق الغريب في البحر توه هجما على طعم أخرى من جديد. مروكم حاجة أخرى يعني. الكثرة حاجة غريبة بكر يعني. طارت والله قاعدة عالقة. جلد. هذه واحدة أخرى طارت فتت. لا نفسها. لا مش نفسها. والله هي نفسها عالقة شيء نبكل. والله التصوير بصراحة يعني مش لأن مسافة شوي من المية. كان هذا نوريكم الكم الهائل. وقبل شوي طبعا عزقنا طعم ضربت فيه أرنب كبيرة قطعت الخيط. يعني عزقنا لها كشيك ضربت في الكشيك بتفرج. شوفوا كان كم تصوير ممكن منيش عارف. سير هجوم غريب على الطعم. سير هجوم غريب من قبل يعني من كثر قل الحسك. من قل الحسكرة ومعشي يلقى. هي اصلا ماسكه الحسك كلها. راح رقيها فوق. خلينا نفكوها ونفرجوا الناس الكارثه اللي يعاني منها الشواطئ الليبيه. ايام كان الشواطئ الليبيه غنيه بالاسماك، ولما شمشي تطلع تصيد يعني تروح الهلك اقل حاجه ب3 4 كيلو. الان ما عادش تطلع معانا الا شنو؟ الا السمكه السامه هذه اللي ما يطلق عليها اسم ارنب البحر. الله يعلم من وين تلقطت لنا السمكة هذه. طبعا للعلم الليبيين ان السمكة هذه ما تتكلش نظرا لانها سمكة سامة. يعني ما فيش منها اي فايدة تذكر للناس.
نحن جينا اليوم قبل نبون نصيدوا سمك وناكلوا سمك، لكن بعد صار الموضوع هذا قلنا خلينا شنو نكسدوا عليها نبيدوها، اللي نقدر نفكوا منها نفكوا منها. بقت مادة يا حميدة مفمرة مش عارف شنو. عادي رجع. لعبة فيها الصفرة بتخاطر عليها من الأول. فهمت علي؟ وصوش هلا على الحكاية الزرقاء. هذين أجراء. طبعا والصيادة يشكوا من موضوع الأرنب هذه لأنها قاعدة تستنزف في الحصك، قاعدة تستنزف الحصك شوف هذه قريبة تموت يعني، حاجة غريبة. هذين اثنين وهذه الثالثة وهذه الرابعة في أقل من نص ساعة يعني، حاجة خيال بكل يعني. مازال معكش واحد منها. حاجة غزو غازي الشواطئ الليبية بصراحة. برنامج غريب، لا معقبة شبك، حتى لما تحط الشبك تجي في الصبح تلقاها راكبة في الشبك مقطعتها كلها واكلة اللي يرد بالك يرد دمم. هذه الرابعة، وتو نوروكم أخرى كيف يتم، لأن كان الحصك محجوز. نوروكم الكمية الهائلة من هذه السمكة الآفة الضارة اللي تضرب الشواطئ الليبية. تغيب عابد التصرفات فترة. طبعا وما فيش شخص حاربها ولا في شخص يعني، مع فترة هيك بسيطة وما عادش تقعد في الشواطئ الليبية أي نوع من أنواع الأسماك اللي يأكلوا فين الناس. يعني المخلوق هذا سبحان الله جانا تعرم علينا تو يهاجم في الأسماك الصغيرة ويقطع في الحصك، ويعني سمكة ضارة بمعنى الكلمة. في وحدة كبيرة يا حميدة هالنثنين، هذه وحدة وهذه وحدة، رجيتك وحدة من لوطة. جاتك يا قربة ترى، هذه قد كبيرة تلحس الدب ومكسب، تلحس الحصك قد أرس. أنا مش عارف وين راح السرب اللي توه. هو جاك أو تم الهجوم على الطعم جن ريتن. شفتوا تفرجوا مسكنا تو وحدة في أقل من كم يعني. شوفوا كم عزقناه، كم لنا عزقنا تو الطعم. تفرج، هذه أرنب البحر، ما تدعى بأرنب البحر، هذه أكبر من اللي قبل شوية. أجي قرب الخيط شوي هنا، هذه يعني أكبر من اللي توه هذينا، يعني شيء يقشعر له الأبدان. شواطئ الليبية تغزى من قبل أرنب البحر، والله عشان اسمها هي اطلق على أرنب البحر بمنظر شكلها نفس أرنب البحر يعني. يقول لك عاملها معاملة سمك. شوف كيف تنفخ، شوف حتى عضتها سامة، مجرد ما انها تضرب انسان تسمعوا في الصوت اللي تدير فيه. غير تتفل علي يا حميدة.
صاك موذي الثلاثي هذا. هذا امسك هذا.